ازيكم يا عشاق الحكاية الغامضة؟ انتوا مستعدين لرحلة جديدة في دهاليز الحوادث الحقيقية؟ انا كل اللي عليا ان انا هستعين بشوية من مهاراتي عشان نكشف الحقيقة ونوصل لاستنتاجات منطقية، وكل اللي عليكم انتوا تحطوا السماعات وتعيشوا معايا الحكاية. بس قبل ما نبدأ اعملوا لايك وشير للفيديو وفعلوا علامة الجرس. تخيل كده تترمي في بير ضلمة من غير أكل ولا شرب، وكمان مليان تعابين وعقارب. هتعمل ايه وهتقاوم قد ايه عشان تعيش؟ حكاية النهاردة بتقول لنا أنت تريد وأنا أريد والله يفعل ما يريد. تبتدي الحكاية من عند أطفال بيلعبوا جنب بير، سمعوا صوت صريخ طالع منه بينده عليهم ويقول لهم بصوت مكتوم: أنا بنت ووقعت في البير. فخافوا وجريوا عشان كانوا فاكرين ان ده صوت جن او شيطان وبيتكلم معاهم. فرجعوا جري على بيوتهم وحكوا لأهاليهم اللي حصل، ولكن أهليهم قالوا لهم ما يروحوش يلعبوا تاني هناك. وعدى تقريبا 35 يوم على الواقعة دي عشان يعدي ولد بيرعى الأغنام جنب البير ويسمع صوت صريخ جامد وبيستنجد بيه طالع من البير. فبيروح لأهل القرية ويحكي لهم ويقول لهم إن الصوت كان واضح جدا إنه صوت إنس مش جن. فأهل القرية قرروا إن هم يروحوا يشوفوا في ايه، يمكن فعلا في حد واقع في البير. بس عقبال لما خدوا القرار الوقت كان اتأخر، فقرروا إن هم هيتجمعوا تاني يوم الصبح وهيروحوا. وفعلا تاني يوم الصبح عدد كبير من سكان القرية اتجمعوا، واللي ساعد على ده إنهم كانوا متجمعين عشان صلاة عيد الفطر. وبعد الصلاة راحوا عند البير وفضلوا يندهوا عشان يتأكدوا هو فعلا حد تحت ولا لأ. ولكن الصدمة انهم سمعوا صوت عياط وصريخ طفلة. كان وسط الناس شاب اسمه عبد الخير، اتطوع ان هو اللي ينزل عشان يشوف في ايه في البير. نادى الاول وقال: مين في البير، انس ولا جن؟ فقالت البنت بصوت ضعيف: انا انس، انا راية بنت احمد عبد المختار، ساعدني. وهنا اتأكد عبد الخير هو واهل القرية انها انس في وسط ذهول كبير قوي من اهل القرية، لان البنت دي فعلا مختفية من فترة، بس ابوها كان قايل انها عند اهل والدتها المتوفية. فبدأ اهل القرية يفكوا عمامهم ويعملوها حبل، وربط عبد الخير نفسه وساعدوا اهل القرية في النزول للبير. بيقول عبد الخير: من اول ما نزلت كان ريحة البير وحشة جدا كأن في عفن، وما كنتش قادر استحمل. وكان فاكر بما ان البنت عايشة هتكون قريبة من سطح البير، لكن للأسف كان بعيدة جدا عن السطح. ووسط الضلمة لقى حاجة لمعة قدامه واختفت فجأة ومبقاش شايف حاجة من الضلمة. فطلب من اهل القرية انهم ينزلوا له كشاف، واول ما فتح الكشاف لقى تعبان كبير بيبصله. لكن يشاء الله عز وجل ان التعبان يمشي من غير ما يأذيه في اي حاجة. وفضل يدور على البنت لحد ما لقاها على غصن شوك في البير نايمة على جنبها اليمين، وما كانتش بتتحرك خالص، وشكلها هيكل عظمي من الضعف والتعب. فافتكرها انها ماتت لحد ما حركت ايديها الشمال. فبدأ يشيل اي حاجة من عليها، وجي يشيلها لقى شعرها مشبوك في الاغصان ولازق في الطين. فقصه بالسكين اللي كانت معاه، وقال من كتر الحشرات اللي كانت تحتها اكلت هدومها. فبدأ يرفعها بالراحة لان حالتها كانت صعبة جدا. الحمد لله رفعها وخرجها من البير، وتعاون اهل القرية في انقاذها. البنت لما طلعت كانت مجهدة جدا تكاد تكون من غير روح. بعد ما طلعوها بدأ أهل القرية ينظفوها من الطين والحشرات، وغيروا لها هدومها اللي كانت واكلاها النمل. وهما بينضفوا شعرها لقوا هياكل عقارب ميتة، وكمان لقوا عقرب صغير عايش في شعرها. وبدأوا يغطوها بالبطاطين ويشربوها مية ونقلوها للمستشفى. الشهد مسافة 7 دقايق 8 اتحركت يدها الشمال، قالت عدلوني حتى نحلحلنا منها الحبال، شلناها في دار غابة كدي زي دارة كدي، وديناها لها وببطاطين وبشنو، وطردنا الجمال جابوا لنا المويه وجابوا هدوم وجابوا لنا صابون وبدينا فيها الغسيل، غسلناها وانا بنشف في شعر البس شعر كان كتير لحد لقينا في عقرب هيكل ميته
ولقينا واحدة حية أصغر من دي حية. ومن هنا بدأت رايا تتنقل من مستشفى لمستشفى، وكمان في مستشفيات كانت بتعالجها على حسابها الخاص لحد ما بدأت تتحسن من المحاليل والعلاج اللي كانت بتاخده. ولما بدأت تتحسن الشرطة جت تحقق معاها، فسألوها هي نزلت البير ازاي، فقالت لهم ان ابوها هو اللي رماها. ساعتها الناس اللي كانت موجودة استغربت، وكان على وشوشها علامات استفهام كتيرة وهم بيسألوها ايه اللي حصل. قبل اي حاجة تعالوا اقول لكم مين البنت دي. البنت دي اسمها رايا، عندها 14 سنة. ماتت والدتها وهي عمرها 6 سنين، وابوها اتجوز تاني بعد امها، وكان شغله راعي الاغنام. وكانت مرات ابوها بتعاملها معاملة قاسية جدا ومن غير ادمية، وابوها كان بيضربها ويعذبها بسبب مراته اللي كانت دايما بتشتكيله منها. مع العلم ان رايا كانت بتساعد ابوها في رعي الاغنام، وبتطلع بيها من الفجر لحد غروب الشمس، ولما كانت بترجع كانت بتخدم مرات ابوها وعيالها كمان، وما كانتش بتلاقي بعد كل ده غير كل معاملة وحشة من ابوها ومراته. واحداث القصة دي بتدور في سنة 2010 في السودان بالتحديد. تعالوا بقى نرجع لكلام رايا اللي قالته للشرطة في الاستجواب، ووصلت ازاي البير. في يوم خرجت ترعى الأغنام زي ما بتعمل كل يوم، وهي ماشية جه عليها وقت وبقت مرهقة جدا ومحتاجة تقعد شوية، بس النوم غلبها ونامت حبة كبيرة جدا. المشكلة ان هي لما صحيت جت تبص على الأغنام وتعدها، لقيتهم ناقصين 4 غنمات، فبدأت تخاف وتدور عليهم في كل مكان حواليها وبرضو ملقتهمش، ففضلت تعيط مش عارفة هتقول لابوها ايه. هو في العادي اصلا بيعاملها وحش، طيب لما يعرف هيعمل فيها ايه؟ ده كان كل اللي في دماغ رايا وقتها. فقررت ان هي ترجع البيت عشان الوقت اتأخر قوي، وخافت ما تعرفش ترجع من الضلمة او يضيع منها غنمات تاني. رجعت البيت وحكت لابوها اللي حصل، ففضل يضرب فيها من غير اي رحمة بعصاية لحد ما العصاية اتكسرت، وقال لها ان هو هيقتلها ويستريح منها زي امها. ففضلت تتوسل ليه وتقوله ان هي تاني يوم هترجع وتدور عليهم بس ما يقتلهاش. ففضل يفكر شوية وياريته ما فكر، من غير اي رحمة ولا ابوة قال لها يقتلها دلوقتي بأي حاجة حادة يا يرميها في البير، كأنه بيقول لها هقتلك هقتلك. وكان معروف عن ابوها ان هو مهتم بالسحر جدا بحجة انه يزيد رزقه. ولما ال4 غنمات اتسرقت فافتكر ان الجن غضبان عليه، فقرر انه يقدم قربان للجن وهي بنته. نرجع لكلام رايا اللي قالته للشرطة. المهم انها اختارت انه يرميها في البير على امل ان ابوها يحن ويرجع عن قراره، او تعرف تطلع باي طريقة من الطرق. لكن من غير اي تردد استنى لما الوقت اتأخر زيادة عن اللزوم، وخدها البير مهجور اخر القرية ورماها فيه. وبما ان البير مهجور من فترة كان فيه غصون شجرة اتعلقت فيها على عمق 38 متر، وفضلت هناك 40 يوم. فضلت تنادي كل يوم عشان حد يساعدها، ولما سمعها الأطفال اللي احنا قلنا عليهم في الأول بعد 5 أيام فضلت تصرخ بس محدش فيهم ساعدها، لحد ما جه الولد اللي بيرعى الأغنام وعدى من جنب البير، وساعتها راح قال لأهل القرية. وبعدها على طول الشرطة قبضت على والدها، ولكنه أنكر كل التهم اللي اتقالت. ولكن كل سكان القرية قالوا ان والدها مهتم بأمور السحر، وانه بلغهم تاني يوم من رميها في البير ان هي عند قرايب والدتها المتوفية وكان هيتحكم عليه. لكن رايا لما عرفت رفضت ان ابوها يتعاقب وانه يخرج، وفعلا ده حصل بناء على رغبتها، فاطلقوا عليها اسم ام الشوايل، ومعناها في السودان السيدة القوية. ولما استردت عافيتها كان عند اهل القرية سؤال: ازاي عاشت لمدة 40 يوم من غير اكل او شرب؟ لان اللي حصل ده مخالف لقوانين الطبيعة وبينفيه الطب. ازاي على الاقل طفل في عمرها يعيش في قاع بير مهجور ومسكون مليان تعابين وعقارب لمدة 40 يوم وتخرج وتعود للحياة؟ ردت وقالت ان كان في راجل لابس جلابية بيضة ولحيته بيضة بيشع من وشه النور، بس معرفتش توصف ملامحه، وقالت انه كان بيزورها كل يوم وكان بيشربها الحليب بالملح لحد ما بتشبع، وانها كانت بتحاول تتكلم معاه بس ما كانش بيرد عليها لحد الليلة اللي قبل الاخيرة قال لها ان اخر يوم ليها في البيت
الغريب كمان لما سألوها عن الحشرات والعقارب والتعبان الكبير اللي شافه عبد الخير ازاي ما أذوهاش، قالت ان التعبان كان بيحميني من اي حاجة وكأنه حارس يحرسني، وفعلا هو كمان ما أذاش عبد الخير. أن استجمعت من القوة ما يمكنها من التحدث إلى الشروق بعبارات يحفها الحياء، فيما يظل حديثها يثير من التساؤلات أكثر مما يطرح من إجابات. كنت بتاكلي شنو؟ تاكلي شنو؟ لبن. بتلقي وين اللبن هلا؟ زول. بيجيبوا لك زول؟ بتعرفيه؟ غابة. بس بديك لبن؟ أعطيني لبن. ومويه فيه؟ موية. الطين. الطين مويه؟ موية. ايوه. وها لما سالك الولد الصغير قال لك انس ولا جنس، انت قلت له شنو؟ قال الشيطان. قال له شيطان؟ قلت له زول. انت قلت له انا زول. اي قال ملقا داري كسرة. ها؟ قال ملقا داري كسرة. انا داير كسرة. ايوه. قال من الحفرة دي. ممرقني من الحفرة دي. طيب وجمرقت منو؟ عبد الخير. جمرق عبد الخير؟ وبعد كل ده عاشت أم الشوايل مع خالتها وغارت اسمها الأمنة بنت وهب. أكدت خالتها اللي عاشت معاها واهتمت بيها بعد خروجها من المستشفى إن رايا رجعت بشكل كبير لطبيعتها، ما عدا الصرع اللي فضل يلازمها من وقت للتاني من غير ما يسبب مشكلة كبيرة، وإن هي اجتماعية ونجحت إن يكون ليها أصحاب في وقت قصير. وكمان أكدت إن من وقت خروجها كان في دكتور سوداني فضل يعالجها ومتابع حالتها شهريا من غير أي فلوس، وكمان كان مخصص ليها مبلغ مادي، وإن في راجل سعودي لما عرف قصتها اشترى لها بيت في قرية أمها المتوفية، وكافئ كمان عبد الخير. مستشفى. ايوه ودوها مستشفى مصمت. مستشفى مصمت. ومن مصمت جابوها حمرة الشيخ. ومن حمرة الشيخ ودوها السودري. ومن السودري ودوها الابيض وجابوها لي هنا. جابوها هنا وديناها البراح. والله البراحة اللي شفتها ما شاء الله ما قصرت طب ندير السيد. يا سلام، ليه التحية. عالجها والله عالجها ما شاء الله، لها سي يعالج فيها. والله لها سي الله يعالج فيها. والله اسمه الدكتور؟ اسمه السيد. السيد المدير. هسه كل يوم والله كل يوم هسه كل شهر نوديها يعني عالجها ومرتب لها كل شهر 200,000. والله يكتر خير، والله يكتر خير يا. الحمد لله هسه قاعدة معاه. السعودي ده بارك الله فيه بس حتى اشترى. اشترى البيت ده. اشترى البيت دي. السعودي ادى عبده قروش، اتبرع لعبده. كتر خير والله. السعودي عرف كيف؟ الزول اللي عرف، نحن عرفنا انه في سوداني وصل المعلومه لسعودي. السعودي ده سمع على شنو، لقى مجله والله شيء بس الله ومعاه واحد سوداني هناك معاه شغال. وبعد 4 سنين تقريبا من الحادثة أم الشوايل اتجوزت، وحضر الفرح أدباء وفنانين وإعلاميين وناس كتيرة قوي مش بس من أهل القرية. لكن بعد الجواز بفترة كانت خارجة هي وواحدة قريبتها، فجالها نوبة الصرع، فقريبتها خدت حبة مية ومسحت وشها زي ما بيعملوا كل مرة من ساعة ما جات لها النوبة، لكن المرة دي ما فقتش، فاضطروا ان هما ينقلوها للمستشفى. وبعد ما الدكتور كشف عليها أكد انها ماتت حتى قبل ما يوصلوها المستشفى، على الرغم انها مرت بحاجات كتيرة اصعب من كده تخليها تموت، بس الأعمار بيد الله وحده. ولو اجتمع الإنس والجن على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بما كتب الله عليك، ولو اجتمع الإنس والجن على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بما كتب الله لك. انتوا بقى تفتكروا ان اللي حصل ده كله بسبب تحريض مرات الاب للاب ان هو يعمل كده، وان الزن كفيل ان هو يسبب كوارث كبيرة، ولا ان هو فعلا ليه علاقة بالجن والشعوذة وان هو فعلا كان عايز يقدمها قربان للجن؟ لو عندكم اي معلومات اكتر من اللي انا قلتها ياريت تكتبولي في التعليقات، ولو في اي جريمة او في اي حاجة انتوا حابين نتكلم فيها ياريت برضو تكتبولي في التعليقات، وما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة وتعملوا لايك للفيديو وتفعلوا علامة الجرس.